روتين العناية ماشي حتى ليلة العيد، الحلقة رقم 4. اليوم جيت ندير لكم حلقة خفيفة ظريفه، نوري لكم هذا le masque تاع ميك اللي كنت هضرت لكم عليه، masque و gommage، يعني ديريه وطابليكيه في وجهك. ومكتوب هنا طريقه الاستعمال: تخليه من 10 دقائق حتى 15 دقيقه. كوني راح تغسليه ما تغسليش directement، non، تغومي. la texture تاعو بزاف خفيفه، le premier كامل في les gommages اللي جربتهم في كامل حياتي، les produits تاع الجزائر. La première fois نلقى gommage شغل les ingrédients ديالو bio، فيه نياسيناميد ورخيص، 58 الف برك، وراكي ربحتي gommage و masque في واحد، deux en un. بزاف هايل البنات. وانا ما نحبش بزاف نكثر les produits skincare parce que نعجز، ما نكذبش عليكم. Donc نحط هذا قدامي une fois حتى deux fois par semaine نديرو، يعني même دوكا تكوني كي صايمه قبل الفطور تقدري ديريه، ولا مور الفطور، سهيل مهيل، ديريه في وجهك وراكي كاش ما راكي تخلطي، كاش ما راكي طيبي، ومن بعد تقومي وجهك وتشليه وخلاص. روتين العناية ماشي حتى ليلة العيد، الحلقة رقم 4. اليوم جيت ندير لكم حلقة خفيفة ظريفة، نوري لكم هذا le masque تاع ميك اللي كنت هضرت لكم عليه، masque و gommage، يعني ديريه وطابليكيه في وجهك. ومكتوب هنا طريقة الاستعمال: تخليه من 10 دقائق حتى 15 دقيقة. كوني راح تغسليه ما تغسليش directement، non، تغومي. la texture تاعو بزاف خفيفة، le premier كامل في les gommages اللي جربتهم في كامل حياتي، les produits تاع الجزائر. La première fois نلقى gommage شغل les ingrédients ديالو bio، فيه نياسيناميد ورخيص، 58 الف برك، وراكي ربحتي gommage و masque في واحد، deux en un. بزاف هايل البنات. وانا ما نحبش بزاف نكثر les produits skincare parce que نعجز، ما نكذبش عليكم. Donc نحط هذا قدامي une fois حتى deux fois par semaine نديرو، يعني même دوكا تكوني كي صايمه قبل الفطور تقدري ديريه، ولا مور الفطور، سهيل مهيل، ديريه في وجهك وراكي كاش ما راكي تخلطي، كاش ما راكي طيبي، ومن بعد تقومي وجهك وتشليه وخلاص.